كانت واحد الغنية باش تغني يقولها الريميتي الله يرحمه، يقول اللي علي تقول اللي عليا درتها والباقي عليك، هذا اللي عليك. وهذا الرئيس هذا ضيف راجع عنا اليوم، وهذا الصندوق نمثلوه مرميطه رانا نديرو فيها الفطور، بصح الملح تاعها ضروري، ما نديروش الملح في المرميطه كسر هذاك الملح تاعها درنا هنا. الله يعجل ان شاء الله هذا الرئيس نربحوا منه ويربح منا، وان شاء الله يكون عنده النية. نهار هناتنا عظيم، وهذا النهار اللي نحوسوا عليه حنا في 10 شهور دايرة مسيره، وكنا نخموا الليل مع النهار، كان خاصنا رئيس. اليوم ال vote الله يجي الله يسق من هذه البلاد، وبلادنا حنايا تاع صالحين وتاع شهداء. حنايا 20 عام جفاف و10 سنين ارهاب، ولو كاع الشركات الوزينات و Bien Faca ولا CAPS طلعونا الاسعار، والدنيا تجي في العمرة وتجي في الحج وتبني في الجوامع وتدير في الوعادي وتدير في الخير. هذه بلاد تاع صالحين ان شاء الله ما تنخش. وهذو 5 اللي رانا نفوتوا عليهم اليوم هما كاع جزائريين وكاع فيهم الخير، عندنا كاع كيف كيف، ما عندنا هذا واحد هذا خير من ده. بصح ان شاء الله اللي يركب نطلبوا لها ربي يكون يسقم البلاد والعباد، ونطلبوا لها ربي ان شاء الله يحفظها ربي ويكون عنده النيف. احنا خصنا رئيس فيه زوج ثلاث صوالح، الاولى يكون عنده النيف، والزوجة يكون يخاف ربي، والثالثة يكون كريم.